سي تي بين مربطي سي تي هو 3 فولت. هنا ملي كنبغيو نديرو العيار، إذا هنا بالنسبة لنا العيار قريب ل 3 فولت، بالنسبة للآخر راه كان قريب للكوية 6 فولت. الخطوة اللي خصنا نديروها أثناء استعمال جهاز الفولتميتر، دائما عند الاستعمال ديالو كنضبطو العيار عن أكبر قيمة، يعني هو الأول نبداو به، من بعد كنقومو بالانخفاض التدريجي حتى نحصلو على واحد القيمة جد مضبوطة. ثم ملاحظة أخرى أن عند تركيب الفولتميتر دائما كنخص القطب الموجب يكون مرتبط مع القطب الموجب ديال المولد، والقطب السالب مع القطب السالب ديال المولد، يعني كنبقى غادي حتى نوصل للقطب السالب باش ميوقعش ليا إتلاف. إلا قمت ب يعني الموجب جبتو عند السالب والسالب جبتو عند الموجب ديال الجهة، فالإبرة غتمشي ليا في المنحى المعاكس وغيوقع ليها إتلاف. هذا هي الاحتياطات اللي خصنا ناخذوها في استعمال جهاز الفولتميتر أيكو. إذا دابا غنجاوبو على واحد التمرين تطبيقي الأسئلة اللي كطرح ملي يكون عندنا لو فولتميتر أيكو. عندنا لا بروميير شوز، عندنا واحد سوبوز كو لو كاليبر 6 فولت. إذا la première chose, on va calculer la tension qui est indiquée par le voltmètre. D'après la relation U est égale à C, le calibre fois nombre de déviations qui est donné par l'aiguille, sur N0, nombre de déviations de cadran. نمشيو عندنا لو كاليبر هو هذا اللي كينديكي، هو هذا 6 فولت 6 فولت فوا لو نومبر de graduation 60 10 sur la dernière nombre c'est 80 est égal à 6 fois 70 sur 80 elle donne 5,25 volts. 5,25 volts. C'est la première question, toujours avec la relation. La deuxième question, calculer l'incertitude absolue. Et l'irtiab le mutlaq. L'irtiab le mutlaq, delta U. Delta U est égal à le calibre في classe qui est donné par le fabricant. وهذه اللي كيعطينا يعني الفئة اللي كيعطيها هي الصانع كتكون على الجهاز مقسومة على توجور على 100. ديما كنقسموها على 100. إذا لو كاليبر عندنا 6 فولت فوا 1,5 sur 100. إذا est égal à 6 fois 1,5 divisé par 100 donne 0,09 فولت. غير لا طونسيون، يعني نقوم بتأطير هذاك التوتر الكهربائي اللي داير. كيفاش غيكون؟ غندير هذيك الطونسيون اللي خديت هنا U، هيا U أكبر من هذه غيال هي U ميزوري، هي اللي لقيت قبيله ميزوري موان دلتا U، وهنا U ميزوري موان بلوس دلتا U. إذا إلا عوضت غنجي U غيال هيا اي ميزوري هي هذه اللي لقينا، هي اللي لقينا 5.25 فولت ناقص 0.09 فولت، وهنا 5.25 زائد 0.09 فولت يلدوني. إذا هنا U ريال، إذا غندير 5,25 moins 0,009 est égal 5,6 volts. وهنا تديني 5,34 فولت. إذا هذا هو كيفاش كنقومو بتأطير التوتر. القضية الأخرى هي كالكيلاسيتود غولاتيف، الارتياب النسبي. هذا الارتياب النسبي، الارتياب النسبي. اش كندير فيه؟ كندير فيه هي دلتا U على U
كيعطيني دلتا اي راه حسبتها قبيله هي 0.09 فولت. 0.9 فولت نقسمها على اي هي 5.25. 5.25 فولت. إذا 5.25 غندير دابا نحسبها. عندنا 0.09 مقسومة على 5.25 تساوي 17 في 10 هي 0.017. إذا هذه هي اللي كتعطيني لا بريسيزيون، يعني الدقة. اش كندير؟ كنشد هذيك دلتا يو على يو وكنضربها في 100 كتساوي هنا كنختزل بالفولت كتعطيني هي 0.017 في 100 تساوي 1.71%. وهذه الدقة هي اللي كتعطيني أن هذاك الحساب اللي درناه أكثر دقة. كل ما كانت هذه القيمة صغيرة، يعني كل ما كانت القيمة صغيرة كل ما كان هذاك القياس راه مضبوط جدا. إذا هذا فيما يخص التمرين الأول. دابا غندير اكزومبل، دوزيام اكزومبل. غناخدو ثاني هنا غناخدو واحد الجينيراتور بور بوزيتيف بور نيجاتيف. لا بورن بوزيتيف لا بورن نيجاتيف لصقنا. هنا عطاني العيار هو 10 فولت. بطبيعة الحال خاص دائما تكون هنا في وهنا عندنا نومبر دو رادياسيون. إذا لا بروميير كيسيون كالكيلي لا طونسيون entre les bornes de générateur. إذا عندنا U PN يعني pôle positif négatif est égal à classe calibre fois nombre de déviations d'aiguille qui est indiqué par l'aiguille et N0 nombre de cadres. Donné, on a le calibre c'est 10 volts fois nombre qui est indiqué par l'aiguille 75 sur 100 donné 7,5 volts. La deuxième question, calculer l'amplitude absolue, les tiers de notre là, on a delta U égale à le calibre fois classe sur 100. Toujours en maison. واخا ما يكونش عندي هنا في 100 يكون 68 ماشي مشكل. خاص دابا هنا يكون عندي 100. إذا كيساوي ليا الكاليبر عندي 10 فولت فوا لو كلاس كي دوني بار الفابريكون إكس يعني كيعطي ليا الصانع جوج على 100 تساوي عندنا 0.02 هي 0.2 فولت. غير لا طونسيون يعني تأثير التوتر اللي حصلنا عليه. إذا هنا كيعطيني دائما كما قلت لكم U ريال محصور supérieur à U mesuré moins delta U وهنا inférieur à U mesuré plus delta U. إذا U réel ف UM U mesuré عندنا هي 7.5 فولت. 7.5 فولت ناقص دلتا U هي 0.2 فولت وهنا 7.5 بلس 0.2 فولت. هنا غيعطيني U ريال غيعطيني غتكون عندنا supérieur à 7.3 فولت و inférieur à 7.7 فولت. إذا هذا هو encadrer la tension électrique. دابا ندوزو للكاستيون الأخراني هو calculer la certitude relative الارتياب النسبي. إذا هنا كيعطيني دلتا U لا غولاسيون دلتا U sur U. عندنا دلتا U هي 0.2 على 7.5 فولت. اختزلو بالفولت الفولت كيعطيني. إذا غنحسبوها عندنا 0.2 divisé par 7.5 donné 0.026.
هنا ملي كيعطيني كالكيلاتور في الريلاتيف كاين بعض الاساتذه مباشره كيمشي لها لا بريسيزيون، يعني كيشد هذا ويضربو في 100. اذا كتولي عندنا لا بريسيزيون هي دلتا اي على اي في 100، وهذه كتعطيني هنا 0.026 في 100 كتساوي ليا هي 2.6%. هذه هي لا بريسيزيون ديال هاد الجهاز. اذا هنا درنا جوج تمارين، ندوزو ان شاء الله لفقره اخرى. الا استفدتم من محتوى الفيديو ما تنساوش الضغط على زر لايك، ولا كنتو جداد بالقناه ما تنساوش تشتركوا معنا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس. الى اللقاء.